بتمنى يفوت لقلبي أمل إني أشوف ابني، ويعني ما بقى من العمر أكثر مما مضى، يعني أقل من إنه الواحد بآخرة أيامه يعني يشوف ابنه. أنا شفته على التلفزيون وسمعته للرئيس بايدن، قال من أولويات أعماله لما بده يستلم ب20 الشهر إنه هو يرفع الحظر عن هول الدول ال13. طبعا أنا فرحت كثير، ما بقدر أوصف شعوري. كنت أول شيء عم بعدهم أشهر، بس هلأ صرت عم بعدهم أيام. كل يوم أنا الصبح لما فيق بفتح التلفزيون بتفرج على الأخبار، بشوف شو صاير وبقول نقصوا يوم، باقي هيك. أنا بتمنى إني آخذ فيزا، وأكيد حكون سعيدة جدا جدا. هلأ وضعي توتر، خوف، قلق إنه ما يصير هالشي، لكن هيدا رئيس عم يحكي، أنا بعتقد إنه في احتمال إنه يفرح آلاف آلاف الأمهات مثلي ويحقق الكلام يلي هو قاله.